شنو هي قصة ديك السيرة للرباط واحتج؟ هذه مع الاسف يعني انا خرجت من فمي انه مشي، كنت كنتكلم مع مسؤول في المستشفى. انا كنت في المستشفى كنقوم بزيارة ميدانية، وكيبان لي انه كاينه مجموعة من الاختلالات. يعني كنسال على الدواء ما كاينش، كنسال على بعض التجهيزات اللي هي ما خداماش، وكنطلب علاش ما خداماش هاد التجهيزات، لانه مجموعة من المستشفيات ما عندناش هاد المشاكل. لقيتي واحد الوضع غير عادي غير طبيعي، لقيت وضع اللي هو ما غيتقبلو حتى شي حد، لا انا كوزير لا مواطن ولا مواطنه اللي داخل المستشفى، وحتى المهنيين اللي خدامين تماك في المستشفى ما خصهمش يتقبلوا هاد الوضعية. اذا كنسال المسؤول الاول على هاد الوضعية شنو دار، كيقول لي كتبت اوراق وراسلت الادارة، يعني مجموعة من التدابير الادارية، ولكن في اخر المطاف راه ما حلش المشكل، ولا بقينا كنكتبوا غير يعني الرسائل الادارية ما غنوصلوا حتى شي حاجة. اذا انا كنت مقلق، تقلقت وقلت لي يعني ما تجاوبتيش مع الناس المسؤولين معاك تماك في الجهة، طلع الرباط وصل علينا يعني وصل المعلومة وقول لنا شنو كاين شنو المشاكل باش ندخلوا معاك ونعاونوك. نعم.